بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. معاكم محمد شاهين التاعب من قناة الدعوة الإسلامية على اليوتيوب. والنهاردة هنتكلم عن تفنيد أدلة التجسد من الكتاب المقدس، وهنتكلم عن أشهر نص أغلب المسيحيين بيقتبسوه، تيموثاوس الأولى 3:16: عظيم هو سر التقوى، الله ظهر في الجسد. في البداية، لو انت مهتم بالحوار الإسلامي المسيحي ومقارنة الأديان والنقد الكتابي تحديدا، يبقى انت لازم تشترك في هذه القناة. اضغط على زر الاشتراك الأحمر واضغط على علامة الجرس علشان تجيلك كل الإشعارات بكل الحلقات الجديدة. النص تيموثاوس الأولى 3:16 لو فتحناه في ترجمة الفان دايك المشهورة جدا، هنلاقي النص بيقول: عظيم هو سر التقوى، الله ظهر في الجسد. وأغلب المسيحيين بيفهموا من عبارة الله ظهر في الجسد إن ده دليل على التجسد، إن الإله نزل من السماء وعاش على الأرض كإنسان. وبغض النظر عن حتة تفسير النص وهل النص بالضرورة معناه عقيدة التجسد زي ما المسيحيين بيعتقدوا، الموضوع ده أنا هأجله لحلقة تانية هنتكلم فيه عن تفسير النص وكلام بعض المراجع العربية عن النص. لكن النهاردة عاوزين نبين إن هذا النص أصلا أصابه تحريف، إن النص في أقدم وأصح المخطوطات ما بيقولش الله ظهر في الجسد، ده بيقول حاجة تانية. وفيما بعد هنبين ان حتى لو النص بيقول الله ظهر في الجسد، فهو مش نص واضح بيدل على التجسد، وممكن يتم تأويل النص بأكثر من معنى لا يفيد عقيدة التجسد. أول حاجة نفتح مع بعض الترجمات العربية الأخرى المشهورة الحديثة علشان نشوف النص فيها بيقول إيه. لو فتحنا مع بعض الترجمة العربية المشتركة، هنلاقي النص بيقول: ولا خلاف أن سر التقوى عظيم، الذي ظهر في الجسد وتبرر في الروح. فبالتالي النص هنا بيقول الذي ظهر في الجسد وتبرر في الروح، ما بيقولش الله ظهر في الجسد. لو فتحنا مع بعض الترجمة اليسوعية، هنلاقي ان النص بيقول: ولا خلاف ان سر التقوى عظيم وقد أظهر في الجسد. مفيش الله ظهر في الجسد، في ان سر التقوى قد أظهر في الجسد. لو فتحنا مع بعض الترجمة البوليسية للعهد الجديد، هنجد ان النص بيقول: وإنه لعظيم ولا مراء سر التقوى الذي تجلى في الجسد. مفيش الله ظهر في الجسد، في سر التقوى الذي تجلى في الجسد. لو عاوزين نعرف بالظبط النص اتحرف ازاي وحصل له ايه في المخطوطات، نقدر نفتح مع بعض نسخة يونانية نقدية معتمدة، The Greek New Testament 5th Revised Edition، من اعداد اليو بي اس United Bible Society، اتحاد جمعيات الكتاب المقدس. النص باليوناني بيقول: هوس إفانيروثي إنساركي. هوس دي هي الذي، حرف شبه الاو وبعدين في حاجة شبه السي كده وتحتها شرطة، وحاطط جنبيها هامش رقم 2. لو رحنا في الهامش تحت هنلاقي ان هو جايب النص رقم 16 مديه تقدير A، وتقدير A ده لو فتحنا مقدمة النسخة هنلاقي ان تقدير A معناه ان اللجنة اختارت هذا الشكل للنص وهي واثقة ثقة شديدة جدا ان اختيارها صحيح. بتدي 4 تقديرات: A و B و C و D. A معناها احنا متأكدين جدا من اختيارنا، B معناها غالبا اختيارنا صحيح، C معناها في شك لكن الأرجح ان اختيارنا صح، ودي معناها ان الاختيار صعب لكن احنا اخترنا الشكل ده. فبالتالي هم مختارين الشكل اللي هو بيقول الذي اوميكرون سيجما، وبعدين بيقولوا المخطوطات اللي بتشهد للشكل ده، وبعدين بتلاقي خطين مايلين، يعني الشكل التاني المرجح هو حرف اوميكرون عليه تنفس هائي اللي هو الذي، لكن هوس الذي إشارة لذكر عاقل، هو إشارة لغير عاقل. فبالتالي المفروض ان هوس الذي ظهر في الجسد الإشارة للمسيح، المسيح ظهر في الجسد، وهو الذي ظهر في الجسد إشارة للتقوى اللي ظهرت في الجسد. وبعدين بتلاقي شرطتين مايلين. القراءة الثالثة
ثيوس الله او اله ظهر في الجسد، وبيقول المخطوطات. فبالتالي احنا بنفهم من الشكل ده، من الاداة النصية دي، ان النسخة النقدية دي بتقول ان اقدم واصح شكل للنص هو الذي الاشارة للذكر العاقل. وبعدين الشكل الثاني اللي ظهر فيما بعد في المخطوطات هو الذي الإشارة الغير العاقل اللي هو سر التقوى. وبعدين في الآخر خالص الشكل الأخير اللي ظهر في تقليد المخطوطات هو ثيوس الله ظهر في الجسد. لو جينا نشوف أنهي مخطوطات هي اللي بتدعم الذي ظهر في الجسد اللي هو هوس الإشارة للذكر العاقل، هنلاقي إن في عندنا المخطوطة السينائية الإشارة ليها بحرف الألف العبري، وبعدين المخطوطة السكندرية حرف الإي كابيتال، والمخطوطة الإفرايمية بالسي الكابيتال. وبعدين في مخطوطات تانية من ضمن الآباء اللي اقتبسوا النص بالشكل ده بيقول أوريجانوس في نصه اللاتيني، وديداموس وأبيفانيوس وثيودوروس وكيرلس وجيروم، ودول آباء كبار جدا. لو جينا نشوف بقى المخطوطات اللي بتشهد لثيوس الله، هنلاقي ان هو كاتب مرة تانية السينائية والسكندرية والإفرايمية وبيزا، لكن حاطط جنبيهم علامات. فوق لما أشار للذي هوس كاتب جنبيهم نجمة. نجمة دي معناها ايه؟ معناها ان النص الأصلي بيقول كده، لكن هذا الشكل او النص الأصلي في حد لعب فيه او حاول يصححه، يعني نص المخطوطة نفسها اتلعب فيها. فبالتالي هو بيقول ان السينائية في الاصل كانت بتقول الذي للاشارة للعقل الذكر، وبعدين في حد جه يصلح المخطوطة او يغيرها او يحرفها ايا كان وخلاها ثيوس. الكلام ده حصل في السينائية وفي السكندرية وفي الافرايمية وفي بيزا. مخطوطة بيزا كانت في الأصل بتقول الذي الإشارة الغير العاقل اللي هو سر التقوى، وحاطط جنبيها نجمة، وبيقول إن ده معناه إن الشكل ده اتغير أو اتصحح في المخطوطة. يبقى بالتالي نسخة اليو بي اس الإصدار الخامس الفيفث ريفايزد اديشن بيقول إن الشكل الأصح للنص هو الذي الإشارة للذكر العاقل، وإن ده موجود في السينائية والسكندرية والأفرايمية، ودول أهم مخطوطات بيشهدوا للنص. لكن هذه المخطوطات أصابها تحريف أو تصحيح، وبعدين بنلاقي إن السينائية في جنبيها رقم 2، والسكندرية في جنبيها حرف السي، والأفرايمية في جنبيها رقم 2، وبيزا جنبيها رقم 2. هنفتح مع بعض النسخة النقدية بتاعت ناستل ألند اللي بتفسر لنا الرموز دي معناها ايه وبترجع للقرن الكام. هنجد ان كل هذه التصحيحات تصحيحات متأخرة بعدة قرون من بعد النص الأصلي للمخطوطة. لو فتحنا مع بعض موقع المخطوطة السينائية نفسها علشان نشوف المخطوطة شكلها ايه وبتشهد لأنهي قراءة، هنجد ان واضح جدا كلمة مستريون بعديها 3 نقط، ومكتوب فوق زي كلمة ثيوس كده بس بالاختصار المقدس نومينا ساكرا. المخطوطات القديمة كان في بعض الكلمات بالنسبة لهم مقدسة، يعني ليها علاقة بالصلب والفداء بطريقة أو بأخرى، فكانت بتتكتب بشكل مختصر. فكلمة ثيوس في الأصل كلمة من 4 حروف، ثيتا وإبسلون وأوميكرون وسيجما. ثيتا إبسلون أوميكرون سيجما. الاختصار بتاعها بيجيب الحرف الأول مع الحرف الأخير ويشد فيهم خط، فبالتالي ثيوس هتبقى حرفين ثيتا وسيجما وفوقيهم خط. فهو واضح جدا من المخطوطة ان الشكل الأصلي أوميكرون سيجما هوس، الإشارة للذكر العاقل أوميكرون سيجما. فهو حط قبليها 3 نقاط وكاتب ما بين سطرين زي ثيوس كده، بس ايه زي ما انتم شايفين الخط قاطع الحرفين، يعني كأنه الخط اللي بيقطع الثيتا قاطع الثيتا وقاطع كمان السيجما.
وواضح جدا ان لون الخط مختلف تماما عن الخط اللي اتكتب بيه المخطوطة الأصلية. علشان كده العلماء متأكدين ان هذا التصحيح متأخر ببضعة قرون عن النص الأصلي للمخطوطة. لو جينا نشوف مع بعض النص في المخطوطة السكندرية هنلاقي ان النص شكله غريب شوية. لو دققنا كويس في صورة المخطوطة هنلاقي ان في خط فوق الحرفين، وان كأن في نقطة في قلب حرف الأوميكرون. العلماء عرفوا منين ان ده تصحيح؟ ان النص الاصلي للمخطوطة السكندرية ما بيقولش ثيوس، بيقول هوس اوميكرون سيجما. لان هم جم يدرسوا ازاي كاتب المخطوطة السكندرية بيكتب حرف الثيتا، فدوروا حتى في نفس ذات الصفحة حرف الثيتا بتطلع مشوهة كده ولا كاتب المخطوطة بيكتبها ازاي. فبالتالي هم لاحظوا ان في نقطة في قلب حرف الاوميكرون وكأن في شوية حبر نازل لتحت. فهم قالوا لو كان الناسخ في الاصل بيكتب حرف الثيتا مفروض ما يبقاش فيه اي حبر نازل لتحت في قلب حرف الاو، لان الحبر ده بيبقى مكان وقفة القلم. فلو انا هكتب اوميكرون هبتدي الدايرة من فوق، ممكن يبقى فيه شوية حبر نازل من فوق، لكن ده مش حاصل في الصورة اللي قصادنا. وبعدين انا بلف القلم ما بيوقفش، فما فيش اي حبر بينزل. وبعدين لما اجي اكتب بقى الشرطة القلم ما بيوقفش خالص في النص، ممكن يبقى فيه شوية حبر في اول الشرطة او في اخر الشرطة مطرح وقفة القلم. لكن لما اجي اشد الخط مفيش حبر هيبقى في نص الشرطة لان القلم ما بيوقفش. فبالتالي العلماء من خلال تحليل الصورة ومن خلال مقارنة طريقة كتابة حرف الثيتا في اماكن اخرى في نفس المخطوطة تأكدوا من ان النص الاصلي كان بيقول اوميكرون سيجما، وفي حد شد خط من فوق الحرفين، وممكن الحبر اللي في قلب حرف الاوميكرون ده يكون حبر مطبوع بسبب قفل الصفحات على بعض، او ان حد حط نقطة في النص علشان يحاول يخليها تبان ان هي ثيتا. لكن اللي العلماء متأكدين منه حتى لو احنا مش عارفين ازاي الصورة في المخطوطة وصلت للشكل ده، العلماء متأكدين ان اكيد الناسخ الاصلي ما كتبش حرف الاوميكرون او الثيتا الاولانية اللي حواليها شك بالشكل ده. اكيد الناسخ الاصلي كتبها اوميكرون ما كتبهاش ثيتا. هحاول اعرض لكم على الشاشة صور من المخطوطة الافرامية علشان نحاول نشوف المخطوطة الافرامية بتقول ايه. لكن نقاد على كل حال بيقولوا زي ما قالوا عن المخطوطة السينائية وزي ما قالوا عن المخطوطة السكندرية ان القراءة الاصلية او الشكل الاصلي للمخطوطة الافرامية بيقول الذي، وتم تحريفها لله. لكن المشكلة ان المخطوطة الافرامية شكلها شوارع متشلفطة، لان هي في الاصل كانت نسخة للكتاب المقدس وبعدين حاولوا يمسحوا هذا النص الاصلي وراحوا كاتبين عليها وعظات لمار افرايم السورياني احد كبار اباء الكنيسة السوريانية. فعلشان كده في حبر فوق حبر. وبعدين كمان يعني تخيل معايا الحبر الاصلي بيقول الذي، وبعدين في حد لعب فيها خلاها الله، وبعدين راحوا مسحينها وكاتبين فوقها وعظة. المفروض هنشوف ازاي اي حاجة اتكتبت على المخطوطة. لكن هم من خلال بعض الاشعة الالترا فايلوت والكلام ده، يعني فحص خاص للمخطوطة باشعة خاصة، بيقدروا يكشفوا درجات الحبر المختلفة، فبيقدروا يشوفوا المخطوطة في الأصل كان مكتوب عليها إيه. أنا هكتفي بهذا القدر في هذا الفيديو. اللي يهمني في هذا الفيديو إن أنت تخرج بالنقاط التالية. أولا النص محرف، وأقصد بأن النص محرف إن في أكثر من شكل للنص في المخطوطات. زي ما شفنا في 3 أشكال: الذي الإشارة للذكر العاقل، الذي الإشارة الغير العاقل، الله أو إله اللي هو الله ظهر في الجسد، القراءة التقليدية اللي المسيحيين بيستشهدوا بيها على إنه دليل على التجسد. فأول شيء إن في أكثر من شكل للنص في المخطوطات،
وبقول ان النص محرف علشان المسيحيين الى اليوم مختلفين حول الشكل اللي هم بيعتقدوا انه نص الكتاب المقدس. النص اللي كتبه بولس ده، لو كان بولس فعلا كتب تيموثاوس الاولى وتيموثاوس الثانيه، لان اغلب العلماء الان النقاد على رأي ان بولس لم يكتب لا تيموثاوس الاولى ولا الثانيه ولا تيتوس. لكن بغض النظر عن مشكلة النقد الاعلى، من الذي كتب الرسالة، في مشكلة نقد ادنى او نقد نصي، هو النص اصلا بيقول ايه. ففي 3 اشكال للنص، والمسيحيين مختلفين حول انهي شكل. يعني لو رجعنا هنلاقي ان الترجمة اليسوعية بتختار الذي الاشارة للتقوى غير العاقل، والعربية المشتركة بتختار الذي الإشارة للمسيح ذكر عاقل، والفان دايك بتختار الله ظهر في الجسد. فبما ان المسيحيين مش قادرين يتفقوا، كل المسيحيين مش قادرين يتفقوا انهي شكل للنص هو الصح، هو ده معنى انه محرف. ما بقيناش قادرين نعرف بشكل حاسم هو النص بيقول ايه. النقطة التانية اللي انا عايز اوصلها في الفيديو ده، ان اغلب النقاد المختصين بدراسة المخطوطات القديمة بيقولوا ان الشكل الاقدم والاصح للنص مش اللي بيقول الله ظهر في الجسد، ده اللي بيقول الذي ظهر في الجسد الاشارة للذكر العاقل. وفي فيديو اخر هنتكلم يعني ايه الذي ظهر في الجسد، المسيح ظهر في الجسد، هل ده تجسد ولا النص المفروض يتفهم ازاي باي شكل من الاشكال ال3. هندرس الكلام ده في فيديو اخر، هنعرض فيه بعض المراجع العربية اللي بتتكلم عن النص. في النهاية لو كان الفيديو عجبكم لايك وشير وسبسكرايب، ولو تقدر تدعم وترعى محتوى القناة زور صفحتنا على باتريون، هتجد الرابط اسفل الفيديو. لو الفيديو ما عجبكش اعمله ديسلايك مش مشكلة، وبوصي ان انتوا تشاهدوا فيديو لأبو عمر الباحث عرض فيه مخطوطات هذا النص واتكلم فيه عن تحريف هذا النص. هضع الرابط اسفل الفيديو. الى ان نلتقي في فيديو اخر قريبا جدا باذن الله عز وجل. لا تنسوني من صالح دعائكم، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.